حصلنا على هذا الشكل. ما تضغطوش برك بزاف وراح نغلقوا. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة الشاب صلاح الباتني. قبل ما نبداو الفيديو تاع نهار اليوم ما تنساوش تصليو وتسلموا على رسول الله عليه افضل الصلوات. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة جديدة كما شفتوا في العنوان، افشل وصفة على الاطلاق في قناتي. هذه الوصفة ما نجحتليش، وبالمناسبة هذه الوصفة عطاتها لي مشتركة وقالت لي بلي فوالا ناجحة وكلش، ولكن في الاخير ما كانتش ناجحه. وكاينه حاجه اخرى، ولكن الوصفه بزاف بنينه وبزاف مليحه، يعني كاين تناقض في الوصفه. دوك انا راح نبدا لكم مقادير الوصفه، لانه انا راح نقول لكم جربوها ولكن حاولوا تغيروا في الطريقه فقط. لان بالنسبه للمقادير راهم باينين. عندنا كميه نتاع دجاج، نصف صدر دجاج، عندنا البصل، عندنا زيتون اسود، عندنا معدنوس، عندنا الثوم، وعندنا البيض، عندنا فرماج شيدار، عندنا لا موطارد، وعندنا ايضا الخبز اليابس اللي هي لا شابلور، وعندنا التوابل. هذا بالنسبه للحشوه. انا اول حاجه بديت بالحشوه. الحشوه بزاف بنينه وعلى بالي جربوها حتى في كش وصفه اخرى راح تعجبكم. اول حاجه حكمت مقله، درت فيها شويه زيت وحطيت البصل خليته حتى نذبل، ومن بعد ضفنا لهنا الدجاج تاعنا. كما راكم تشوفوا انا رحيته، ممكن نتوما تقطعوه طرف صغيره. ومن بعد بديت نضيف في المكونات الاخرى بالتدريج. التوابل تاع الدجاج ثاني راهي معروفه، تحبوا نتوما ديروا لا فيونداشي هذا لكم الاختيار. وبديت نطيب في الوصفه تاعنا بشويه او في الحشوه تاعنا عفوا، غير بشويه حتى بدات تطيب. ولهنا في الاخير راح ضفت لها شويه نتاع الفرماج. لهنا لحد الان الوصفه راهي مازالت ما بديتش ندخل في المشكل تاع الوصفه تاعنا. من بعد كما قلت لكم الحاجه الاساسيه في الوصفه تاعنا هي خبز اللوب. الخبز اللوب هذا اللي هو بان دومي راهو موجود في المحلات، موجود بكثره، والسعر تاعو ماهوش غالي، راهو غير ب 10000، يعني ماهيش حاجه كبيره. لهنا احنا هذه الوصفه تاعنا راح نخدموها بالبان دومي. قلت لكم بعثتها لي مشتركه وقالت لي راهي ناجحه 100%، ونعتت لي كامل الطرق وكلش، وجربت كيما خدمت هي. اول حاجه لهنا درت شحال من محاوله باش ننجح الوصفه، ولكن ما قدرتش. اول حاجه بديت لهنا بالطابع هذا الكبير، هذا اللي راكم تشوفوا فيه. اول حاجه نخدموا ساع البان دومي، هذيك الشريحه نفتحوها بالقنوط، نفتحوها مليح، نزيدوا نقلبوها الوجه الثاني، نزيد نفتحوها مليح، ومن بعد نحطوها لهنا كما راكم تشوفوا في هذوك القوالب اللي نشكلوا بهم على شكل عين. يعني هذا الطابع هذا راهو معروف عند كامل الجزائريين. ومن بعد نحشيو عادي الحشوه تاعنا، ونزيدو نحطو شويه فرماج نتاع شيدار كيما نحشيو لي شوسون، يعني يجي الشكل تاعهم كيما لي شوسون. ومن بعد نقفلوها، لقيتها باللي فوالا تفتح لي على منهيها ومنها ما تغلقش. لقيت المحاوله الاولى فاشله، زدت درت محاوله ثانيه. دائما نقول لكم بالقنوط نفتحوها مليح على الوجه هذا ونزيدوا الوجه الثاني. انا ممكن كان المشكل تاعي في خبز اللب، لانه خبز اللب كاين اشكال وانواع، كاين تاع القمح، كاين تاع الشعير، كاين بزاف. انا استعملت خبز اللب اللي شفتوه اللي الكيس تاعو اخضر، كان بزاف حساس. ممكن خبز الشعير راح يصلح اكثر واكثر، ممكن لانه هذا يتفتت وحده. من بعد زدت محاوله ثانيه بالطابع الصغير، وحاولت اني ما نكثرش في الحشوه باش ما تفتحليش. وانفان زدت لقيت نفس المشكل، لقيتها تغلق لي منا، ولكن من الجهه اليمنيه لقيتها ما زالت تفتح. ولكن نجحت لي لنا المحاوله الثانيه بنسبه 60% هكا. وليت راح نزيد ندير محاوله اخرى، درت شحال محاوله حتى حاولت اني ما نخسرش الوصفه وما نرميش المقادير، ونديرو نحاول كيفاش مهم نصلحها وخلاص. جبنا لهنا خبز لا شابلور هذه، وايضا عندنا البيض، ونجيبوا شوفوا كيفاش انا لهنا تفتحوا لي، ولكن حاولت اني نصلحهم. حاولوا انتم برك تغيروا في خبز اللب تاعكم، جيبوا تاع الشعير، ممكن هذا ما ينجحش، لانه هضرت مع صاحبه سمو قالت لي مايش خبز القمح، خبز الشعير. هذه انا حبيت نشارككم اليوم، نقول لكم باللي مش بالضروره كامل الطباخين ولا الهاويين ولا اللي شاف موش دائما يصلحوا لهم الوصفات، عادي ما فيها حتى مشكل. لهنا ثاني كي جيت بغيت ندير لها البيض وندير لها لا شابلور، لقيت فيها مشكل كبير. شوفوا كيفاش الحبات الصغار
يعني قدرت نتحكم فيهم، ولكن الحبات الكبار لقيتهم باللي فيهم مشكل ويتفتحوا لي، لانه الخبز تاعنا حساس، وبطبيعه الحال كي نحطوه في البيض راح يشرب وما تصلحناش. وليت زدت ابتكرت فكره اخرى، جبت لهنا البانسو وبديت غير نمسح فقط، ولقيتها فكره مليحه وتمشي. وانا على واش حبيت نحط لكم الوصفه باش نقول لكم باللي موش عيب الانسان كي يخسر وصفه، وايضا حبيت نقول لكم باللي الوصفه هذه كيما قلت لكم باللي فاشله، في نفس الوقت بزاف بنينه، بزاف بنينه، عجبتني حاجه ما شاء الله. فقط في الطريقه تاع كيفاش خدمت ممكن نتوما عندكم افكار اخرى راح تنجحوها. من بعد لهنا بعد ما شكلتهم كامل بديت نقلي فيهم، قليت لهنا تاع الحبات الكبار، ومن بعد راح نقليو الحبات الصغار بهذه الطريقه. بالنسبه للنار تكون متوسطه وتسخنوا الزيت مليح، هذا الحجم الكبير، ومن بعد راح نطيب الحجم الصغير ونقلبهم. حاولوا تقلبوهم مره واحده فقط، كي تشوفوهم طابوا من تحت اقلبوهم على المره الثانيه، على الوجه الثاني مره واحده برك، ما تقعدوش تقلبوا فيهم لانهم كما قلت لكم راهم حساسين ويجوا مقرمشين. يعني كون تقعدي تقلبي فيهم مره وزوج ثلاثه راح يتكسروا لك وتخسري الحبات تاعك. لا المهم حاولت قدر المستطاع اني سفريت معهم شويه وخرجت حبات. المهم الحمد لله. ولا هنا في الاخير كما راكم تشوفوا الشكل تاعهم اللي هنا راه حاضر معايا شويه شكلهم ماهوش بون حاجه مليحه، بصح بالنسبه دائما نقول لكم الوصفه تاعنا ديما نراعيو الذوق انا عجبني مقرمشين بنان، عجبوني بالبزاف. اليوم راح حبيت نقترح عليكم زوج قنوات بالنسبه للقنوات هذو اللي راهم في المسابقه اللي درتها لكم، اللي درك راهي في القناه. اليوم راح ندعموا قناه بيتي وقناه نهاد. كما قلت لكم عندهم وصفات ما شاء الله، قنواتهم ذو محتوى طبخ جزائري محض 100%. نتمنى تدعموا بنات بلادكم. بالنسبه لرابط المسابقه راح نخليه لكم في صندوق الوصف، الناس اللي ما زال ما شاركتش تجرب تشارك. ايضا بالنسبه للناس اللي ما طبقت الشروط نقولها لازم تطبقي الشروط. بالنسبه للسحب نتاع المسابقه راح يكون غدوه الجمعه في الليل بعد 9 تاع الليل ان شاء الله. واذا هذه هي ان شاء الله تدعموا بنات بلادكم. هذه الاخت نهاد الاولى قناه بيتي، والثانيه نهاد. بالنسبه لقناه بيتي عندها محتوى تاع روتينات تاع ما على باليش خرجات وصفات، ولكن نهاد بزاف مركزه على الوصفات. نتمنى تدعموا بنات بلادكم ونقول لكم ربي يوفقكم وفي قناتكم، وان شاء الله حظ موفق للجميع في المسابقه. اذا هذه هي، وصلنا لنهايه هذا الفيديو. الوصفه تاعنا كما قلت لكم انا عجبتني، فيها تناقض، طريقه التحضير شويه فاشله، ولكن في النهايه عجبتني بالبزاف. ان شاء الله تنال اعجابكم انتم ثاني وتجربوها، ولكن حاولوا تغيروا برك في خبز اللب. اذا هذه هي، نتمنى تنال اعجابكم الفيديو تاعنا اليوم وخذيتوا منها عبره. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنساوش تبارطاجيو لي فيديو تاعي مع الاصدقاء والاحباب. نتلاقاو في عد اخر، وسلام.